عليكم العائلة الزينة تاعنا، مرحبا بكم. عاودنا جيناكم اليوم بواحد ال concours واعر. عاودوا ولوا la page تاعنا فيسبوك والانستغرام وتيك توك واليوتيوب. عاودوا دخلوا تلقاو واحد الفيديو épinglé، ادخلوا فيه وكومونتيو وتلقاو ثم كل شروط المسابقة تاعنا. اليوم جينا بهذا ال remise الواعره اللي كانت تدير chambre à coucher هذه اللي اسمها كلاسي، اللي كانت دير 15 ونص، اليوم جات بالسعر تاع 13 ونص و500 فقط لاحبائنا اللي نلقاوها فيها هذيك ال classe، ال coiffeuse شابه، table de nuit تاعها، السرير تاعها اللي يجي بال sommier coffré تاع meublé، وثاني l'armoire الكبيرة اللي فيها 2 متر على 2 متر 25، فيها deux portes coulissantes، تقسيم مميز للداخل كما نشوفوا. Voilà كما نشوفوا السعر تاعها متر 60 متر 90، والسعر تاعها كما قلنا لكم، نعاودو نذكركم السعر تاعها بعد ال remise ولا دير 13 ونص و500 مع خدمة النقل والتوصيل والتركيب حتى باب المنزل.